طبعا غالبية الناس يحتفلوا بالسنة الجديدة في الأماكن الجميلة وفي الزحمة وفي المولات وفي المكانات المخصصة هيك. آخر يوم في 2024 على البحر شويات مع الغروب. إن شاء الله سنة مباركة على الكل يا رب. العدة متاع الشوي اليوم طبعا هذه ما تدوراش واجد. خيار، عندك هذه جوا فيها فطر وبروكلي، خليها أول حاجة هذه الشاشة فيها. هذه أجمل حاجة في الفيديو، الهامبرجر ريب آي، حاجة صح. برضه داخل يا سلام. حلاوة الشواية هذه تكون أعمق شوية، مش عميقة هي واجد، لكن شنو برضو مش حنوحلوا فيها، حنلقى لها حل. بالله شو رايكم؟ كيف تحب تقضي آخر يوم في السنة؟ كيف تخش السنة جديدة مع الزحمة ومع الناس وهرجة وصداع، والله مع نفسك على البحر. هذا باش ينحرق. طبعا اول مره استعملوها الشوايه هذه بتاعت رحلات، تتطبق في قد حجمك. خليت الشفشف كويس، هناخذها طرحه شويات جميله. بتخشوا سنه شويات، سنه وانتم طيبين شباب. الميزه اللي هنا في ليبيا نحن طبعا شويات ديما شنو حولي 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 حولي. انا طبعا السي فود واجد جمبري يا شباب، جمبري. الحولي انا ما دورتهاش واجد، عندهم عجل لا قوه الا بالله، والجمبري من هنا طول هو فريش، مش مثلا ثلاجات اللي في ليبيا متلج كلها. هذا من البحر للشوايه فريش. صباح الخير شباب. اليوم ماشيين فطور ماليزي الاصلي، فطور بتاع المحليين، مش فطور مثلا اجنبي ولا فطور خلاص، فطور بتاع الماليزي الاصلي. عادة هم ينوضوا في الصبح بدري قبل العمل، تلقاهم كلهم يمشوا يفطروا اوكي، بعدين يتوكل على اعماله. اليوم طبعا عطلة رسمية عشانهم، عادي تطلع وخري شوي. ان شاء الله تكون فترة ممتعة. هذا المكان اللي ناخذ فيه الفطور مكان شعبي يعتبر. طبعا اكثر فتره عندهم انا يحبوها الدحي، يقعد نص طياب، الدحي مطبوخ يقعد مرقرق، وهنا يسخنوا في الخبزه. ريتها التوست عباره عن توست حمصه في الحماصه، وبعدين ما حط معاه دحي نص طياب، دحي مطبوخ نص طياب. انا دحي نص طياب لا، لكن انا يحبوه موتوا فيها، حاجه عندهم من اساسيات فطور الماليزيين. انا طبعا هذا كيف المكان هذا يقولوا لك كافي تيام، مكان الفطور الصباحي. الماليزيين كلهم تلقاهم هنا، تلقى جميع الملل. شوف حتلاقي المسلم المالي، وحتلاقي الهنود، وحتلاقي الصينيين في نفس المكان. ريتها عندنا هنا ضم هنود، في هنا ضم مسلمين اللي بمحر متى، وفي هذا هندي، جميع الملل يفطروا مع بعضهم ومع بعضهم منسجمين وجوهم جميل. عادة تحط له صويا صوص كأنه نكهة فيه. ريتها عبارة عن تاخذ توست تغطسه فيه هيك، بسم الله. very tasty، لذيذة جدا صدقوا. مع اني انا مش مع حتى الخبزة مديولة زي الزبدة هيك ومقرمش، مع الدحي ساخن ومع هذه مالحة، الخلطة جاية لذيذة بك، لذيذة جديات. انا بالجو قبل نبي ناخذ منها نجربها ونصيبها، لكن هذه حنكملها كلها. طبعا هذا الخبزة مديورة توستية وفيها زي الزبدة. هذه عندهم حاجة اسمها كايا يديروا فيها من البندان، حلوة هكي لذيذة، تغطس فيها الخبزة بس شنو سكرها واجد حلوة بك، كأنه مربى لكن بجوز الهند.
لكن هذه لذيذة الحق يعني، تاخذ منها خبزة تقدر تغمصها بالداحي هذا هيك. هذه هذه لذيذة بكر شباب. الداحي نص مطبوخ اللي تو هذا انا كريتها كتجربة، لكن هذه ما عادش تديرها بكر ولا تديرها ابدا. الداحي يطبخها كويس، انا نحس فيه بيطلع كله من الاخيرك، لكن احنا جربنا، لكن شكله بيطلع جديات. طبعا شباب اليوم اول يوم في 2025 مع الوجبات اللي ناكلوا فيهن، مع السي فود ومع المقلي ومع الشوا. الواحد قال يبدا اول يوم في 2025 بلقطه جميله هكي مخالفه، ونسلقوا اعلى قمه في بينانج، يقولوا لها بينانج هيل، حاجه ساعتين مشي، والمنظر شوفوا. طبعا لي تو ديما حاجه الساعه ونص. حلوه لما الواحد يبدا السنه الجديده هيك بحاجه جميله. لكن الناموس لعب فينا الناموس، واكثر حاجه متحمس لها في فوق محل بتاع فواكه فريش هيك، يدير لك جميع انواع العصائر فريش قدامك. لكن هدوء. شوف الشلال غادي، تسمع صوت الشلال. طبعا هذا ممر متاع القطار فوق ريكا. انت مشوا ان شاء الله سنة جميلة على الكل.